سمعي منى بنتي، سمعي اش كنقول لك، انت تشوفي فيا تشوفي ليا الفوق. هضري بشويه. كتسمعي كتهضري ولا بشويه. لا؟ كتشوهيني. سيدي كنشوفك، ما عرفتينيش علاش وقفتك هنا، ما عرفتينيش انا علاش جبتك هنايا. باقا على الجيران تنبداو نهضروا نصلصلوا، كل الدنيا تسمع اخبارنا. كتسمعي؟ هاد الكرش انا ما تجيش عندي بها، كتسمعي ولا لا؟ يا ماما فين غنمشي؟ الله يرحم لك الوالدين، راك عارفه ماما، لا حنين لا رحيم، دابا اللي طلع عطاه، انا وحلت راسي عتقيني. واش وحلتي راسك؟ وحلتي راسك مني كنتي ديري، فين كنتي كتفكري؟ مني كنتي تجري وتضلي تجري كنت نقول لك دخلي سوق راسك، فين كنتي كتفكري؟ تجبتي لي كرش هذاك بغيتي جيتي لبتيها وبغيتي تسكسي. ورا الحب، الحب اللي فين وصلني. دابا اللي عطا الله عطاه، اللي كنتي غتوقفي معايا هذيك، ما غتوقفيش معايا نشوف وما شي حل. غاديش نوقف معاك، وكتسمعي ولا لا؟ واخا داك المثل قال لك، كيقول لك الحمل خنز غير الزمالي، انا ما هازاكش، ما هازاك لا انت ولا داك اللي في كرشك. ياك؟ اه. هذه هي الهضره الاخرى. هذه هي الهضره الاخرى. ايوا صافي. كتسمعي؟ انت دابا انا نقاد شغلي، وزيدون ما انا بنتك ما تمي. ما بغيتيش تنقديني صافي. ما غنقدرش، وانا ماشي امك، وكون كنت امك كون درتي لي اعتبار، كون درت امك كون هزيتي لي راسي الفوق، ما تحدريش ليا لتحت. باش كتلوميني؟ اللي عطا الله عطاها. ماما الله يهديك، شوفي الدرب عامر والجوع والناس كتشوف فينا وانت كتشوي بيا، وزيدون انا عارفه شنو غندير. شو ها كتقلبي عليا انت؟ كتسمعي؟ انت اللي حطيتي لي راسي للارض، وانت اللي كتقلبي لي على المشاكل، وانايا الله يعمر ربي ينتقم منك. هذيك الكرش انا اللي كنتي غادي تمرمدي لي وجهي في الارض، انا بغيتها ما تزيد. دوي، انا داويه معاك انت من الصباح وانا كنهضر معاك وانت كاع متسوق. اشنو باغي نقول؟ هاد العام فين غنسافروا؟ ما نكذبش عليك، انا ما كرهتش نمشيو لتطوان، نطلعوا لطنجه ونمشي للشاون، المهم ندور كاع البلايص اللي كتعاودتي فيهم. شنو بان لك انت؟ اللي بان ليا عندنا فين نسافروا هاد العام نفطروا بزاف. علاش؟ ايوا ما الخدمه ما عطاونيش انا congé باش نسافر. ياك ما عطاوش congé؟ ودابا يا دابا علاش كدير لي بحال هكا؟ علاش كتجيني حتى الاخر وكنكون انا مشوقه نمشي لشي بلاصه وبغيت ندوز الوقت، في الاخر تقول لي انت لا حكا ما غيعطونيش ال congé؟ علاش بالسلامه والعافيه ما غيعطوكش ال congé؟ ما غيعطاونيش congé حيت داك العام ملي مشينا سافرنا بقيتي جالسه شهر، بقيت كنصيفط لهم في ال maladie maladie maladie، ملي مشيت عندهم حسبوا لي congé، قالوا لي العام الجاي نسى ال congé، صافي هادشي اللي كاين. ياك؟ اي، يعني بسببك انت. شوف انت عاوتاني ندفع لهم maladie ياك ونجلسوا واحد السيمانه. لا ما نجلسوش سيمانه، نجلسوا معاك انا ملي ندفع لهم عاوتاني maladie، نجلس معاك ونتحدث انا وياك، وجيبي لي العدس، جيبي لي الروز، جيبي لي اللوبيا، كلهم نقيهم لك مزيانين في الصينيه. انت اسمع، انا عارفه هادشي كله كديروا على قبل الفلوس حيت ما عندكش. انا سيدي نخلص كلشي المصاريف، غير يلاه نمشيو نفوتو. انا راني عيت من الدار، تقهرت، بغينا حتى حنا نخرجوا شويه ونبدلوا الجو. نهار غنديروا وليداتنا ما غنبقاو ولا كاع نخرج، غنوليو حنا واحلين فيهم. ولا وانا ما باغيش نخرج، انا ما باغيش نسافر، وهذا الشيء هذا ما كنديروش على قبل الفلوس. ياك؟ اي، ما كنديروش على قبل الفلوس. على انا باغي السلامة. نحافظ على خدمتي، هذيك خدمه راه ما جيتش ولقيتها، ديك الخدمه راه لقيتها بالريق الناشف. باص على خدمتك الزينه اللي سمعك يقول حكا رشاد البيره. وشوف جمع راسك شويه، ومالك علاش كتبغي تخسر ليا خاطري؟ مالك تبغي ديما تدير العصا في الرويده؟ جمع راسك شويه وصافي، انت راه دير ليا خاطري واحد النهار ولا لا؟ راه انت كطيحي مني دابا، كيفاش دير؟ يقول اللي سمع خدمتك يقول شاد البير، واش هاد الهضره هادي؟ شوف شنو غنقول لك. وهذيك الخدمه لالا راها معيشاك، ماشي انت اللي غتقولي، انا اللي غنقول. عمرني قلت لك عطيني شي درهم. وصافي دابا ما كديرش. الا كانت الدار ديالك دار ديالك، بغيتي نخرجوا نكريو نكريو، لا ما عندك مسكناني في دارك راه مخليهم لك باك تتيا، ما يسحب لك الديور هادو ديالك. ايوا المهم خليهم ليا. قلت لك نكريو وانت ما بغيتيش، قلتي لي لا نسكنوا في داري، ايوا صافي انا جيت سكنت دابا حنا في داري. جبنا هاد الهضره كامله. حيت انت حسيت بك بحال كتمني عليا. ياك؟ دابا انا كنمني عليك، والله يرحم والديك. والدينا ووالديك. يلا مزيان تبارك الله، انا الهم غيخرج ليا من راسي، انا شلا حوايج تابعيني وياك تقول لي نسافر. اسمع عبدو، شنو غنقول لك، دير لي شي حل، راك عارفه ماما مبقاتش باغاني نجلس في الدار، قالت لي خوي عليا اليوم قبل من غدا، ياك حملتي وداك اللي حملك يمشي يشوف لك شي دار تسكني فيها. شنو هو الحل اللي غندير معاك انا دابا؟ انت عارفاني راني مزوج. ايوا تا انا انت اللي حملتيني، شنو الحل اللي غندير في هادشي اللي في كرشي؟ دابا شنو خاصك انت؟ خصني فين نسكن، انت راه ماك عارفش امي ملي كتعصب دروك تلوح ليا حوايج للزنقه وتشوهني، والله ما هادشي بقى بالسترة عبدو، راك عارف انا فاقو اخبار عمامي والدريك راه ما يرحموكش، ولي في شد ليا نقطع لك. واخا لا خاصك فين تسكني ياك؟ هي خصني فين ابا هادشي خصني حل، راه فين نسكن. دابا شوف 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 اش برت لي في راسي. دابا غنشوفوك فين تسكني ياك، ومن وراها غنلقاو الحل، فهمتيني؟ صافي ما كنسمع. طيحيش عليا كلشي في دقه واحده. انا شوف ليا بعدا فين نسكن ومرة الجاية. بس الحمد لله، بارك الله فيك، الله يخطيك. كي دايرة انت؟ لاباس عليك؟ والحمد لله، والله الا كلشي بخير، لاباس عليا. هو كيعدي مع الوقت اختي وتماره، والله يحسن العوال كل واحد. غتجيو مرحبا بكم، والله الا 100,000 مرحبا. ها هي داري، مرحبا بكم. مالك بغيتو تجيو في مرة هنايا؟ وشوفي الدار عندي الاخرى خاوية واسعة وعريضه، مرحبا بكم ليها، جلسوا فيها تا وكان تقنعوا تشبعوا، ديك الساعة قلبوا على راسكم في جهة اخرى. بارك الله فيك، لا يخطيك. حتى نتوما الصراحة عزاز وغاليين بزاف وربي اللي عالم. ها وشوفي قولي لي غا امتى تجي، وديك الساعة لقاوني يا لاله موجده لكم شي قصريه ديال الرفيسه فعلا تاركه. هي انا عارفاك عزيزه عليك الرفيس. مرحبا والله الا 100,000 مرحبا. شوفي ما تقوليش بحال هكاك، حنا ما بيناتناش. بقيت تقولي لي الفلوس بقيت تجبديهم اصاحبتي. اشو صافي راه هضرنا، حنا راه خوت، راه الفلوس راه كيجيو من بعد. ايوا الله يسهل عليك اختي ساتي، الله يفرحك ويعطيك اللي بغيتي في خاطرك. يلا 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 سيري تهلاي في راسك، بيناتنا التليفون. يلا bye سلام. ايوا مرحبا بهم، ما الا الدار خاوية علاش ما يجيوش ليها؟ نهضر مع عبدو. عبدو امتى جيتي؟ جيت ولقيت راه خصني نجي. انت اللي فين كنتي؟ كنت غير في السطح كنشرب. كنتي في السطح كتنشرب؟ هي طالع بحال هكا. لا كنت لبست ال peignoir ديالي ودابا ملي دخلت حيدتو. علاش؟ مولفه كنطلع بحال هكا السطح. ما رديتش عليا انا راه عزت شوية. مالك؟ مالي والو ما واسمح اسمح، عندي واحد العائلة غادي يجيو هنايا لكازا وغيجلسوا في مرة هنايا، وديك الدار بغيتك تمشي راك عارف تقلب على شي مرات المينه باش تسيقها وتقادها. انا دار والدار اللي عندنا في السالمية. الدار اللي في السالمية؟ كريناها. كيفاش كريناها؟ واش كتهضر معايا مني؟ ايوا انا كريتها مالك؟ وقلتيها ليا؟ واخا ما نقولهاش لك، ياك انت داكشي كتقولي لي داكشي ديالي وديالك. وفين هما الفلوس ديالك ترى بالسلامة والعافية؟ باقي ما عطاونيش، راه الناس على قد الحال بقاو فيا، قالوا لي صبر معنا هاد الشهر، صبرنا معاهم، ما علاش فاهم. وي علاش؟ ويا والله الا زوينة هادي، حنا على اللي جا غندخلو بلا فلوس بلا حتى شي حاجة، اش تسطيتو زيدونا راه. هادو اللي كانوا جايين عندك من العائلة شنو كانوا غيخلصوا؟ راه ما كنت تدخلهم بلا فلوس بلا والو. هادوك راه عائلتي. ايوا تا هادو ناس بقاو فيا دخلتهم بلا فلوس بلا والو صافي. والله الا باص. قال لك بنادم الا لقيتي باغيك في المساعدة مد لي يد المساعدة. انا ماشي ما قلت لك فيها ما تمدش لي يد المساعدة، ولكن راعي شوية، انت راه عارف. وزيدون كان عليك تقولها لي، ماشي دابا غنقولها للسيدة صحابنا كنضحك عليها، صحابنا ما بغيتش. عيقت يا عبدو، جمع راسك شوية ولا تقول. قولي ليها راجلي كراها بلا خباري، شنو غتخسري؟ يلاه اشنو في هادشي؟ ياك؟ هما ما عندهمش النفس اللي يقولوا بغينا الدار، فاهم؟ ماشي تخربيق. بلاتي نقولوا درتي شي مع يمكن خويا ولا هاد الناس، شي. درتي معاهم شي contrat اللي تما وانا داخله اللي تما لاصقه ليا ما يبغوش يخرجوا، راه ال contrat راه خاصها من الاول خاصني نكتبها معاهم امتى غتدخلوا امتى غتخرجوا. ها اللي شتي دخلت على ديك دابا الدار. انا اللي تفاهمت معاهم، انت مالك؟ عندي مشكل وعندي حق فيها، داري هذيك واقيلا. شوفي اختي، في الاخر ديال الشهر انا نعطيك ال salaire ديالي كامل، خذيه كرا لديك الدار. واش انت بغيتي تخلص على عباد الله؟ واش حنا مخصوصين انت كتبغي تخلص على عباد بما خلصوني هما، خليهم على خاطرهم هما. ياك انت باغا فلوسك انا نعطيك فلوسك وهنينا. سدي فمك. نسد فمي. انا حتى النقر ديالك ولا كيطلع لي في راسي بزاف، قهرتيني في راسك، قهرتيني في صحتي. انا ما قهرتينيش، انا اللي كدير دابا كدير هاد البلاصات هادو، ما قهرتينيش، ما طلعتيش ليا في راسي. انت شنو درت انا؟ اشنو درت انا؟ شوف انا اللي غنتفرقع راسي، غيتفرقعوا. انت هاد الايامات كنحس بك انت مراون، ماشي هو هذاك وماشي على بعضك. كتبقاي تخربقي، ما كتبقاي ما تقولي، تبقاي تخربقي مرون. كاينش اللي كيروني انا قدك انت، والو مصيبة. النهار خديتك وانا مرون، حياتي كاع مرونة. حتى على لصقوك ليا، ما عرفتش كي داروا لصقوك ليا وصافي. رامون بنيتي. نعم. انا بعدا انا راسي راه قالبه عليا الشمس. عرفتي منين مشى وانا جيت كنقلب على هاد الدار تلقيتها تيدوي. تيعا قولي لي بنيتي، بغيت نقول لك هذاك الراس اش كيدور لك فيه؟ تي هاد السيد اللي جابك وحطك في هاد الدار هنايا، دوي تي اش من حل باغي يدير معاك؟ اش من حاجة باغي يدير لك؟ هايا عندك تحابي راسك غادي تبقاي هنا متيتيه منين يلا ورقة لا جوج ضحكه الغاديين والجايين. بركة من البير، راه يقاد شي امور مع مرتو غياخذني. وزيدو المسكينة تا هو عليه ضغوط ديال الحياة، ما حيتي الخدمة، ما حيتي مرتو فين، ما حيتي انا. هذا بعدا راه واخا حامله راه جابني لهاد الدار هادي وسكن لي فيها وسترني، وانت اللي كتبقاي تنكري. صافي بنيتي سهلتي كلشي بسهولة، صافي جابوك وسترك. يا بنيتي يا لا سترك الحيوط، راه ما تسترتيش عند العائلة، راه ما تسترتيش في البام، راه الغادي بك والجاي بك داوي. ها اللي تسترت لا تسترتي راه سترك على الحيوط وبارك نقرده فيهم. انت مالكي معصبة؟ وانت تلقاي في هاد الله، تلقاي في هاد الله وضحكي وخلاه بشارة في وجهك. انت فين ما بديت تنقري عليا في التليفون تنقري عليا. اشي انا راه بالسيف تجيت من ديك الدار، حياتي كلها دازت عذاب معاك، انا دابا وزايده في العذاب. يا بنيتي ها قولي لي وضحكي، واقيلا انت اللي واقيلا درتي، راه ماشي غادي نضحك، قولي درتي فيا الضحك، الضحك درتي فيا، اما الضحك راه مابقاش عندي منين نغطى عليا بنيتي، هذا اللي تقارت معاك. سمعي امي خلى المثال، جيتي عندي كولي وشربي تيبانوا والديك، سدي فمك، انا راه ماشي دريه صغيرة، راه عندي la carte nationale وعارفه شنو كندير. وزيدون انا صابره مع دوك ود الناس، تيحن علي الله وغيحن علينا بجوج ويفك داك. واش بنيتي كولي وشربي تيبانوا والديك؟ ايوا بصح بنيتي يبانوا والديا، ما بقاوش غيبانوا والديك تي. ايوا عندك بنيتي توصلي على كلامي، عندك في الاخر تبداي تبكي وتمي جاية عندي دمعه وخنونه، انا ما قلت لك والو دابا. شي عبد ما يتخلاش عليا، كيبغيني، وزيدون مرتو ها والدي هما اللي لبقوا لي المراة، اما هو كاع ما كيبغيها، وهذا الشيء اللي في كلشي غيسامح فيه. وراه داكشي اللي انا داويه معاك، انا راه ما كتهمنيش انت، انا كيهمني داكشي اللي في كرشك كتسمعي. وما انت تيايا انايا سرك شي كون ما كنتيش دايرة دري في كرشك ما عنديش مشكل، خلي اللي داروا لك قليل فيك. كيش دابا سري وخليني نعوم في بحري، خليني ندرع مع الانشوب ومع السردين، انت سوقك ياك هذا بحري ندير فيه اللي بغيت. سمعي اما نقول لك دخلي سوق راسك، وانا ماشي دريه صغيرة كنرضع في صبعي، عارفه شي انا جبل طردقو، سمعتيني ولا لا؟ ويا بنتي باينة فيك، كون كان جبل طردقي كاع ما يضحك عليك وكاع ما ديري كرش وتولي قدام الغادي والبادي داوي عليك. شي انا هاد الكرش هادي درت ضد فديك خيتي، سمعتيني ولا لا؟ باش غدا وتغدا تكون عندي الولاد وداك قالوتي. يا بنيتي راهم عندهم 4 وعندهم 6 وما عقلوش عليهم، كتسمعي عمرك ما تمشي غالطه وتقولي الولاد كيشدوا، الله لا عقل عليك لا انت ولا تريكتك. سمحني برك عليا من نقير، الله يرحم لك الوالدين قهرتيني. والعفو لا بنيتي انا اللي مسطيه جاية نقلب من زنقه لزنقه، راسي قلباتو ليا الشمس وجاية عندك ساعة. بنيتي نوض نصلي صلاتي، راه غادي نبقى معاك انت حتى حاجة ما غادي نديرها. شوفي الدار تبارك الله قد شنايا، اما تما كاينه فاش كنت معاك نضربوا الشهر الكاري دق فلوس الكرا فلوس الكرا باغا العذاب. وشكون هاد الكرايه اللي مسكينهم ليا هنايا يجيب لي عباد الله ويحطهم هنا؟ العبد هذا راه بزاف بزاف، ثاني راه غنبقى نتصور ثاني. اش جابو رجليك اختي طوالو حتى لهنايا؟ انت اختي سوقك شغلك، اختي بغيت نمشي فين بغيت ونجي فين بغيت، انت فين عندك المشكل؟ اختي هي داري، هي دارك. اي سبحان الله العلي العظيم ما تبدلتيش. انت تحمري الوجه دابا، انت تبدلتي وليتي هكا كتشقشقي. بزاف عليك انا وما توصلينيش كتسمعي، وانت بقيتي انت سبحان الله العلي العظيم. الحمد لله الحوايج اللي كيتبدلوا كنبقى بصباغتي الحمد لله، كنت اللي النفاق ما نساش شنو درتي. قالت مولات النفاق، انت عند راسك كتصدع راه يدور السبع، اكبر نفاق هي انتيايا كتسمعي. يا لاله دابا الله يرحم الوالدين حيدي لي اختي من الطريق باش ندوز حتى انا زيدي ولاش عريضة. الطريق عا زيدي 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 اللي فيك سبحان الله ما مهنيكش، تفو فين ما مشيت كنلقاك. شكون اللي فين ما مشيت كنلقاه؟ انا جاية لداري، انت فين جاية؟ باص الله الا باص جاك صحيح، ما كتمرقي ما كتحشمي. الصراحة مسيت عليك العملة كي غيولي ليا النهار نمشي نشوف هاد الجيران الزينين تا هما العملة شكون هما هادو. قريب. السلام عليكم، كي دايرة؟ بخير لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، صحتك على خير؟ الحمد لله الحمد لله. نتوما اللي سكنتو الكرايه جداد؟ ما عرفتكش شكون. انا مرت عبده اللي كرالك هاد الدار. مرحبا بك، مرحبا. دخلي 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 نكملوا الهضرة لداخل. واخا لاله. مرحبا بيبان تحلوا، الله يستر تحسوا. بارك الله فيك اختي. مرحبا بك، شنو تشربي؟ لا لا حبيبتي، ما شربتي شي حاجه. كي دايرة انت بعدا، بخير؟ لاباس الحمد لله، نهار كبير هذا الحمد لله ملي تعرفت عليك، وباينه فيك بنت الناس ومرا طيبه. بارك الله فيك اختي. المهم شوفي، انا راجلي عبد راه ما قال لي حتى شي حاجه، سولته. كنت بغيت نهضر الدار الصراحه، كنت باغي نهضر واحد الناس من العائله، ولكن قال لي عبدو راه كرهها ليك. كاين انت ومن عايش انت وراجلك؟ لا، عايشه انا والوالده. راجلي مات شحال هادي مسكين المرحوم. الله، مسكينه باقا صغيرة وتيتمتي مسكينه فيه. ايوا القصة طويلة اختي، ما كنبغيش نجبد هذاك الشيء. الله يحسن عواني وصافي، انا ملي ما درت شي حاجة في راسي. ايوا الحمد لله، ماشي مشكل، كلشي كيفوت، باقا صغيرة وباقا ان شاء الله تجيبي سيد الرجال. ربي يخليك اختي. ايوا صافي، دابا ان شاء الله نتبادلوا النوامر ونعاودوا نهضروا مع بعضياتنا وتطور ان شاء الله العلاقة هذه. انا راه دريويشه. شوفي حتى انا ما عرفتش عليا النفاق، ما عرفتش عليا المشاكل اختي. انا بغيت انا خدها في جنب الطريق، انا بغا الناس تراوش يكونوا معقولين، واللي تقالت عليك خفافت علينا، حنا كنساعدوا مع بعضياتنا. راه عاود لي ظروفكم عبدو وقلت لي ماشي مشكل، الدنيا هانيه، غير هي قلت لي خاصني نعرف شكون اللي من كاري، فهمتي؟ ضروري ولا لا اختي؟ ضروري ضروري خاصني نعرف. صاحبتي، هذه دارك ودخلي وقت ما بغيتي وخرجي وقت ما بغيتي. انا راه بنت معقوله، راه ما كاينش هاون هاون نتفافر. عندي الوالدة مرة مرة كطلع البليده، مرة كتجي عندي. ايوا الله يصوب وصافي، حنا راه ما كاينش شي حاجة تحشمنا ان شاء الله. غير الشهر الاول راك عارفه مع شوية يلا تحولنا و stress والحمد لله على كل حال، الحمد شوفي لله. ما تهزي الهم حتى شي حاجه، انت باينة فيك بنت الناس وماشي زعما شي وحده خايبه، الحمد لله. الله يلاقينا اختي مع ما احسن منا. هذاك الشيء اللي كاين، الوقت راه صعابت وبنادم ما خصوش يبقى يدير الثقه. انا نقول لك اختي الثقة راه ما كايناش، والحمد لله على كل حال. المهم غا مني جيت وشفتك اختي tranquille، الدري انا ما خصنيش بالمشاكل، انت راك عارفه الدار راه الجيران كاينين محتارمين هنايا، وما عادش عليا اختي على المشاكل والصداع والمضاربات. هادشي علاش قلت انا يلا ما نمشي نشوف بعينيا لمن كاري عبد. انا ما نكذبش عليك، النهار الاول فاش جابني السي عبدو هنايا بارك الله فيه مسكين، جابني مع هاد السمسار، قال لي شوفي انا ما بغيتش المشاكل، ما بغيتش الداخل والخارج، انا اللي قال لي نقول لك اللي نقول لك في ظهرك نقول لك في وجهك. قلت لي شوف انا بنت معقولة وكنبغي المعقول، وزيد راك عارف بنادم لما تكون بوحدو راه بنادم ينعت عليه، وانا ما نبغيش تنعت عليا والراجل مسكين ميت ليا. الله يحسن العوانه صافي. المهم شي بعيد ما خصنيش كنستعمل، الله يسر عليك. اي اختي. شوفي لك عبد، ويلي مسكن ليا الزوفريه في الدار، واخا بلاتي تنمشي ليه ونوريك. ايه واش قلتي لها؟ ما قلت ليها والو. زيدون مرتك فيها الهضرة بزاف، فتحنزز فتبرد داكشي، انا ماشي بحالك، انا راك عارفني حطني سطل بلا تقرقي بسر عليك الامان. شنو تحنزز؟ راه دارها. دارها. اسمع عبدو، اللي نطولوا معاك نقصروا هنا ود الناس، انت وحلتيني ودرتي ليا كرش، شنو دابا مصير هادشي؟ راه خصك دير معايا حل، وزيد خصك تطلقها. وبلاتي مالك شكون عمرك؟ كيفاش بلاتي يعمرني؟ مال انا ولات بوطه يعمرني انسان؟ انا راه بعقلي وعارفه شنو كندير. وزيدوا انت نهار الاول فاش تعرفتي عليا قلتي لي انا لبقوا ليا والديا ما كنبغيهاش. ايه ما كنبغيهاش، ولكن ما عنديش كيفاش غندير لها دابا المسافة، خصها تغلط، ما باغاش تغلط السيدة دايرة ليا هكا، اش غندير لها؟ وهاد الكرش اللي غادو كتكبر وليت كندرك فيها، وليت كندير لها حزامات، علاش العائلة الدرجة؟ كلهم فضحوني. علاش الدرجاتيك قلتي لي لقى لي حل، انا جبتك للدار مخبيه فيها. اسمع عبدو، راه كنشوفوا الدوام ما كنشوفوش دابا، وزيدون هاد الدري ولا هاد الدريه اللي لصقتيهم فيا مساكن شنو مصيرهم في الحياة؟ راه خصهم يتحطوا في الحالة مدنية. اي الدار انا ساكنة فيها 3 الحيوط انا مدرقه بها، وشنو من هنا تيتزاد ان شاء الله غيكون درنا حل. انا بغيت قدر من يتزاد يدار حل، ياك ولا لا؟ ياك تبغي منى. حسبي الله ونعم الوكيل، ديما مفور ليا دمي. سمع بنيتي اش غادي نقول لك، سمع وليدي اش غادي نقول لك. اش نزلت يا خالتي؟ بغيت نعرف بنتي ونعرف حقها ونعرف حقوقها في الدار، نعرف بنتي علاش جالسة وعلاش مركزه عندها هنا. لا بنتك لا انا، حتى واحد ما عنده حق في الدار، الدار ديال مواليها اخالتي، الدار غا جالسة فيها. اها، وشنو اللي غادي يضمن لبنتي انا حقها وولدها ولا بنتها؟ دوي، انا بنتي خصك تكتب ليها. الله يهديك امي. اش غنكتب ليها؟ اش عندي الفيرمات، عندي الاراضي، غنكتب عليها ماشي نكتب ليها. تكتب ليها وتكتب عليها جوجهم. واش غنكتب ليها خالتي؟ ها ملي بجوج واش غنكتب ليها؟ نكتب عليها ما نكتب لها، انا ما عندي ما نكتب لها. الدار ديال ماليها والدار اللي ساكن فيها ديال ماليها. اما انا الا بغيت نكتب لها، نكتب لها كلاويه، نهار نموت تبيعهم وترزق منهم هي وداكشي اللي في كرشها. يا ودي اش غادي ياك. نقول لكم؟ النهار الاول كنبغيك، كنموت عليك، نسكنوا انا وياك في خيمه. دابا صافي وليتي كتحاسب معايا وتحط النقط على الحروف. واش انا قلت شي حاجة من غير هادشي؟ راه امك ولات باغا تطمع. ماشي الطمع عبدو، امي كتشوف هادشي اللي في كلشي، اما كون كدير راسي كون سلكت. انا بغيتها نفهم دابا. قلدني دابا، قلدني. شوفي واحد الحاجه، اجي قربي حدايا وندخل راسها غنعيشو مزيان. ياك؟ اه. هي اخر كلمة عندك؟ هذه هي اخر كلمة عندي. اجي نقول لك. قول مرتك تدخل سوق راسها. مرتي داخله سوق ما راسها. تبقاش تجي. الصراحة اش غادي نقول لكم وليدات، والله الا وليت انا جالسة وسط لكم بحال شي سمعي امي اش غنقول لك، راه كيف ما قال دخلي سوق راسك. ياك انا وياك كنشرقوا كنغربوا، علاش كتماطي انت بعيد على هاد المشاكل هادو ديما؟ كتجبد كتجبدي لي واحد الكلمة الصداع. اخرى، ياك هي ما بغاش تشدك عندها في الدار، علاش شاده انت عندك في الدار؟ راه الوالدين هادو، انا غنقول لك. ياك بنيتي، حيت انا بغيت ندير لك الشان والمرشان، وبغيت نهز لك الدابة، وبغيت ندير لك اعتبار، فهمتيني؟ ساعة انت طيحتي بيا الارض، ودابا بنيتي طوال وعجبك، عاد تسناي اللي يجيك من هذا. باقا كاع مشتي، انا غادا نوض نتقعد واني في اخر تلحقي عليك الوالدين، عاد تسناي. صافي دابا درتهم من على قبلك نتايا. درتي في امك هذا قبل انا؟ ايه. وانت درتي فيها، انا قلت لك داري فيها. دابا كتفلى عليا ياك؟ لا. ضحك كيف ما بغيتي، عرفتي علاش؟ حقاش هدفك وصلتي ليه. شنو هذا وصلت لي؟ الله يهديك. هادشي اللي فكرتي ديالنا. ان شاء الله غنكتبوا لك صافي. راه غتكتب عليا نمشي الروضه، ماشي غتكتب عليا. وخاصني نطلق بعدا، تنطلق. ايوا كي غندير؟ نجي ونطلق؟ اه تجي وطلق. اه فين هما الفلوس باش غادي نعطيها؟ اش نعطيها؟ ياك دابا وليتي غتعطيها؟ ياك هي لاباس عليك، هي عندها الفلوس. منى، منى. اش دابا كتجيب لك الغمة؟ منى فهميني. انا شكون غيفهم؟ المهم انا خليني نمشي نبدل ساعة اخرى. انا ما بقاش الصيره ود الناس. بيناتنا التليفون. ياك؟ ايوا سيدي، نيتا هو نسى تليفونه، والله لا داه. يلاه نوريك انا يا حرب النساء، والله لا قديتي عليهم. مالك اختي معيطه ليك؟ لاباس؟ جاية اختي كنجري بالعقل، نسحب اختي شي حاجة واقعه في الدار، سحب شي بوطه تفرقعت ولا شنو كاين؟ اش غنقول لك اختي، قصة طويله، سمحي لي بزاف عذبتك معايا، راه عارفه راسي برزتك. سمحي لي اختي نسولك، ياك قلتي لي اختي ميت لك الراجل وما عندكش الراجل، دابا اختي منين جات كتلكيش بالسلام والعافية؟ ولا جيتي اختي بغات تخزني عندي هنايا؟ حاشا اختي، هادشي علاش عيطت لك في التليفون، بغيت نهضر معاك في هذا الموضوع الا جات على خاطرك. ياك لاباس اختي؟ شنو الموضوع اختي جاية تقوليه ليا؟ اختي انت دايرة شي مصيبة في الزنقة وجيتي انا بديت تعاودي لي انايا في الزابور ديالك؟ اسمع اختي، انا راه بالدارنا، انا اللي عند امي، ما كذبتش عليك، واني نهار جبت هاد الزبله هادي جرت عليا من الدار، خاصك تعرفي شكون مولاها. انا اختي عييت ما نخبي عليك، كيقول لي اليوم غدا ندير معاك حل، ما شفت والو من هادشي. راه عبدو هو مول الكرشات. هي كيف ما كتسمعي. واش عارفه راسك اش كتقولي ولا لا؟ حتى انا ما عنديش مشكل نديرو l'ADN ونديرو التحاليل، وديك الساعة الا ما تصابش حطيت راجلك عليه الباطل، ما عنديش مشكل. يا ويلي استغفر الله العظيم، راجلي انا حملك انتيا؟ واش انت من نيتك؟ قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا السيد دخلك للدار وكرالك وليتي اختي بغات تلصقي فيه. شوفيه، جمعي راسك وعرفي راسك معاه، ما باقي ما عرفتيش راسك شكون هي انايا. سمعي اختي، انا دابا هضرت معاك واستشرت معاك في الموضوع وكلشي بدات كتكبر، بغى يدير معايا حل تبارك الله، ما بغاش يدير معايا حل ديك الساعة غنمشي عند البوليس. ومنك ليها اختي، علاش معيطه ليا انا؟ انا بغيتي نفسر لك انايا، نفك لك هذا المشكل. اختي انا قاضي، انا محامي اختي، جاي معيطه ليا ملي درتي الزبله انت وياه؟ ما تعيطيش ليا انا، ما سوقي فيك ما شغلي فيك، داكشي اللي كتبقى حياتك دي الحبس ما ديش، داكشي كيهمك انت وياه. وزيدون هو اللي قال لي والديا ما كيحملوهاش وانا ما كنبغيهاش، داكشي علاش بغيتك انت يا بنت الناس، وهي ما كتولدش وانت بغيت نولد معاك، سمعتيني ولا لا؟ ياه. هو راه ما كيحملكش، راه ما انت مشيتي رخيصة عندو دغيا، قال لك كلاك بجوج كلمات صافي تكلتي ليه. اشوفي الله يرحمك الوالدين، انا اخر مرة تعيطي ليا ولا بغيتي شي حاجة منك ليه، وزيدو منك يقول لك حكا انا ما تيحملنيش ولا كيجي عندي ولا حكا، حيت هاد الممتلكات كلهم ديالي. اسمعياه، هاد الدار راها ديالي وفي سميتي، وديك الدار اللي عايش معايا فيها هو راها في سميتي، راه من غدا لوحلو الشريطات وانتي وياه وخرجوا عليا بحالاتكم الزنقة، واخر مرة باقا تعيطي ليا، كتسمعي ولا لا؟ ياك اختي هذه الهضرة، حسبيني بحال اختك، حسبيني الله يرحم انت حسبتيني اختي بحال اختك نهار غلطتي معاه، حسبتيني بحال اختك قلتي لي حكا راه انت راه مجوج ما نشوفش فيك اخويا، سير تتفك انت وياها ولا صافي. ها كيبان لكم الراجل كتبغيو. تشدوه بجوج يدين وباز. سمع اختي، هو راه ضحك عليا، وزيدون من هادشي كامل حنا راه وليات وعيبنا واحد، وكان ليا ضميري. كلا لك ضميرك، عارفه راسك اش كتقولي ولا شي كتدخلي تخرجي في الهضرة. جمعي راسك شوية، اما الدريه راه ماشي كتجي طايح، خاصها تعرف راسها مع من. سمع اختي، انا عارفك ما غتقبليش هادشي وغتجيك بحال الصدمة، وزيد دابا اللي عطا الله عطاه، انا شرحت لك وصافي. بغيتي تحسبيها هكا حسبيها، بغيتي تحسبيها كيف ما بغيتي حسبيها. زيدون راه يدك طويلة عليا، انا يهودي وسلمت بين يدك، بقى عندي ما ندير. اسمعي نقول لك دابا الهضرة اللي قلتي ليا خليها بيني وبينك، سمعتيني؟ وانا عارفه راسي اشنو غادي ندير، والله يعاونك. خليت لك الراحة. الله يرحم والدينا اختي. هاي النهار الاول كيبداو حبيبه كنبغيك نموت عليك، في الاخر كنوليو بحال الشوه مليوح. هاي هاي هاي، ناحس ما خاصك حتى خير، باز لوجهك هذاك هو وجهك ولا بفعل. وسي عبدو، عبدو نوض نوض، ويلي نوض نوض. اش بغيتي نوجد ليك؟ اش بغيتي؟ شي كاس العصير ديال الليمون ولا ديال l'avocat ولا ديال الاناناس ولا ديال اش بغيتي؟ ما بغيت والو، جيني فايقه. هي فايقك ويلي، نوض جلس باش نهضروا حتى حنا نتحاوروا كاين الناس، نجلسوا à table كاين الناس. اخ لالا. قول لي. انا جلست، شنو؟ هذيك السيدة اللي كريتي ليها مالها؟ بانت ليا داك النهار بحال حامله، بحال بانت ليا داك النهار خارجه. صدفة بالحق انا شفتها وهي ما شافتنيش. واش مجوجه؟ ما عرفت، انا قالت لي عندها الراجل، ما عندهاش راجل، والله ما عرفت، ما سولتش. انت كتدخلها من والو للدار؟ لا، انا دويت مع امها، زعما ماشي معاها هي، مع امها انا دويت، هو اللي دويت معاها. مزيان مزيان مزيان، ولا خاصك تسولو تستاشر معاه بزاف د الحوايج باش تسكنوا، ما يمكنش غتجيو وانتم من ولا تدخلوا لدارك ولا لا. عندك الصح في هذه. كتصرط فيها. شنو بينك وبين ديك السيدة؟ ها بلا ما تكذب عليا ولا حتى شي حاجة، جيني من الاخر انا حاسه بشي حاجة. شنو نقول لك فاطمة الزهراء، ديك السيدة انا غلطت معاها. غلطتي معاها كتقولها بوجهك حمر. واش ما كتملكش؟ واش ما كتحشمش؟ واش كاع العراض ما بقاش عندك كاع؟ ها تمشي تسكن انايا داري هذيك ومكتوبه سميتي وتسكن فيها ضرتي اللي غادي تكون ضرتي، ولا يحيها ويطول الزمان على عينيها تتكون ضرتي هي. اما انا ما عندي ما ندير بك، لا بها هي ولا بك نتايا. كتسمع ولا لا؟ ولا انت داخل بالطمع كتحبني انا ما كنفهمش ولا ما كنعرفش، كتقول حكا صافي هاديها واحد الهويعه، الريح اللي جاي يديها ماشي مشكل، نتفلى عليها ونضحك عليها. اشوفاه باقي حتى شي واحد، سمعني، حتى شي واحد ما يلعب عليا لا صبع يدي، كتسمع ولا لا؟ سير قلب على راسك، شوف راسك شنو دير. اما انا ياك ما كتحملنيش، ياك ما كتقبلنيش، ياك انا عذاركم اللي واخديني لك ياك. وشوف الله يرحمك الوالدين، لا انت لا ديك اللفعه عطوني الثقة، بعدوا مني، انا ما نصلحش ليكم. كتسمع؟ غتهز حوايجك وغتخرج بحالاتك، ما عندي ما ندير لك، انا اللي غنطلقك ماشي انت اللي غتطلقني. كتسمع؟ صافي عفا الله عما سالف، ديري الماء منين يدوز. وانت درتي الماء منين يدوز؟ كون نهار الاول قلتي لي فلانه انا طحت في مشكل، فلانه راني شطرا ليا، ماشي تا الاخر تنسمع انا من جهة اخرى. اسمعاه راني مشيت عندها وقالت لي كلشي. كتسمع ولا لا؟ دابا ما غاديش نضيع معاك الحجر، حيت هادشي كاع اللي غتعاود ليا وتبقى تقولوا ليا قالتوا ليا هي، مابقاش نعاود انا الهضرة. غتهز حوايجك وغتمشي تشوف راسك فين تعيش، وانا هذيك خيتي غادي نمشي نخرجها من ديك الدار، حيت انا فكرت مع راسي مزيان، جاية في الطريق وكنحلل في الهضرة. نتوما منافقين وكذابين وما كاينش الخير في هاد الدنيا. اللي بغى يدير خير يديرو في راسو، ما يديروش فيك انت. اما الراجل ما عندي ما ندير به، انا مقاسي لي باطير ديال راسي وما عندي ما ندير به. يلا زيد خلفه مع الطريق، الله ياخذ فوق الحق والحرام من فعلك، ما فيكش الخير. ها ويلي وحدي، ويلي استغفر الله العظيم. واش انايا ثقت فيك، ولكن انا ما غنبكيش عليك وما نطيحش انا الدمعة على عينك. غنمشي لديك السليعفانه هي اللي غنتولاها. ها بلاتي والله حبيبتي لا دوزتها لك، انا حن فيا دابا شي واحد انا ما حنف، قال لك اللي حن تيتمحن. وقول بنيتي فين تشليتوها؟ فين تليناها امي؟ قالت لك سكتي وما تقولي حتى شي واحد هاد الهضرة هادي، خليها بيني وبينك. انا خايفة لا دير شي حاجه، حقاش كنشوف هاد الصدمات، المراة ما بقاتش مستوعبة الامر. زيدو راه ما كيبغيهاش، كيبغيني انا. يا بنيتي اري ما تيقي، اري من داك الكلام اللي كيبقى يخطب عليك ويقول لك وديك حلاوة النساء راه ما كدومش بنيتي، راه ما يدوم غير المعقول. ويا عمري راه كيدوم المعقول. وزيدو عبدو انا عارفه ما يتخلاش عليا، غيضبط شي امور وغياخذني وغيدير لي العراسي. وزيدو انا امي بغيتو يطلقها باش ديك الساعة نعيش حياتي كيف ما بغيت. ايه بنيتي باينة غتعيشي حياتك كيما بغيتي، عاد تسناي وقال لك راه اللي يجي اكثر من اللي فايت. الله يحضر السلامة. كاع الامهات كيتفائلوا خير مع بناتهم، وانت باغا ليا العذاب وباغا ليا القهره وباغا ليا الجحيم. عمرني شفت شي ام بحالك، ولكن الغالب الله. ايوا بنيتي الزهر ما عنديش. ما عندكش بنيتي، راه الزهر ما بركتيش، تقلبتي عليه مقود، قلبتي عليه عوج. ياك امي، ياك انت اللي ديما منعزراني وديما مغوت عليا، خليتيني طجيت بلا وقت. حياني حياني كون رجع بيا الزمان ملي كنت صغيرة كاع ما نعيش هاد العذاب اللي عايشه فيه، وهاد القهره هادي ود اللكان. الله على الله وصافي. عرفت شكون كيدق على بحال الباب؟ انا بنيتي شوفي شكون. نوض نوض. شكون؟ دي بنيتي عاودي. شكون؟ شكون؟ انا اختي، انا هاتي. اجي حبيبتي نذاكر انا وياك واحد جوج كلمات باش ما يسمعوناش الجيران. اسمعيه اللي نطولو نقصروه، غتجيب عليا حوايجك وغتخرج عليا بحالاتك. لا تيرات المنافق، هذاك المنافق راه جمع حوايجو وزاد قيتي عنتي. سمعي اختي، انا ما عندي فين نخرج وما عندي فين نمشي، وزادوا بغيتي غدا وتغدا نولد لكم في الطريق. واش نتوما مسطين ولا مالكم؟ بنيتي نتوما مالكم؟ انا هاري ما كاين باس، نتوما مالكم؟ اش كديري خديجة هنايا؟ خديجة؟ وفتي فين كتعرفي راه امي هادي؟ امك؟ فهم وانا ما فهمت والو. هادي اش كتجيك؟ هادي بنتي. اش كتخربقوا عليا؟ خديجة، واش هادي اختي؟ كيفاش اختي؟ اش كتخربق هادي؟ اش كتقول ماما؟ فهميني، ما بقيتش فاهمه والو في هذا الموضوع هذا. اش كتدخلوا تخرجوا في الهضرة؟ هضري خديجة هضري، قولي الصح، قولي قولي، شرحي ليا شرحي ليا شنو كاين. كنت كنقول لكم شنو. هادي اختك. اويلي اويلي اويلي، استغفر الله. اويلي اويلي، خايبة التعاويده. اويلي اويلي، شنو نقول للناس؟ نقول لهم انا حملت مع راجل اختي وامي السبب، انت السبب. ملي كنت كنقول لك نمشي نشوف اختي، اش كنتي كتقولي ليا؟ خوات البلاد ما كايناش، جلس الارض السخط رضا. ماشي ماشي عليك. شنو دابا؟ شنو اش نقول لعباد الله؟ واش امي بغيتي تطجيني؟ اش كنسمح لك؟ فات الفوت، حتى اللي عطا الله عطاه. اش هاد السم اللي فك وهاد البغض اللي فك؟ كون لقيت اختي كون دابا ما حاملاش من راجلها. علاش؟ وكون كان خويا، كون كان خويا، ولا فرض حملت مع خويا. واش انتي ام؟ انتي حرام تكوني ام، حرام تكوني ام. صافي خوي عليا الدار وما عمرني نشوف وجهك. ما انت امي معنا بنتك. سمعي سمعي. سمعتيني ولا لا؟ سمعي منى سمعي، صافي صافي، بركة بركة اختي، ما بقيتش قادرة على هاد المشاكل. خصك تسمحي لي اختي، راه ما بقاش يجيني نعاس اختي. واش نتوما تصفيوني؟ شوفي شوفي لك، سمعي. هادي كلشي منها هي، صافي كلشي من الدماغ. سمعيني اختي سمعيني سمعيني، صافي الغلط اختي كيوقع، وراجل راجلي هو اللي فيه المشاكل، هو اللي دار لي المشكل. هذا اللي خديجة ما كنتش ضامنه بهذا الشيء كامل. انت اختي والله الله يحفظك ما وريتيها ليا خديجة، علاش درتي هادشي كامل؟ طال الوقت، طال الوقت، وطالت السنين، طالت السنين، طال ما الوقت كندير ليه. قلبك اللي قاصح وكان عليك تصارحيني، ونهار الاول كيموت المش، ولكن انت حرام نقول لك واحد ام، انت مع قلبك ما فيش الرحمة وما فيش الشفقة. سمعتيني ولا لا؟ شوفي اختي منى، انت دابا ما غاديش نسمح فيك، هو دارها، شوفي غيتحمل المسؤولية ديالو وغادي يتزوج بك. تسمعي، انا ما غاديش نخليه يضحك عليك. تخليتيني. واش اختي شنو حاب؟ صافي اختي ماشي مشكل، غلط كيوقع اختي، غلط كيوقع. انا ما غاديش، شوفي انا ما غاديش نلوحك، انت اختي ما غاديش نلوحك، هو اللي غادي نلوحو، ما عندي ما ندير، ولكن هو غيتحمل هادشي اللي في كرشك.